السلام عليكم مشاهدينا الكرام في راديو 6. معنا دائما رشيد. رشيد، ما تقول عن نادي مكناسي وعن الفساد النادي مكناسي؟ السلام عليكم اخويا. تيبان لي انا هاد مكناس كامل خصو يتبدل، كاع كامل خصو يتبدل. ما كاين لا مكانسه، الناس البرانيين هما اللي تياكلوا. وريني شي واحد واش يحكم اللي مقابل هاد البلاد ديال مكناس، ما كاين حتى شي واحد. كاين غير البراني، غير البراني هو اللي كاين. البرانيين هما اللي كاينين، هما اللي تياكلوا وتيشربوا. مكانسه كاع ما كاينينش مكان. خويا هاد مكناس هذا خصو يتبدل كامل كامل، خصو يتبدل. ومكنسه هما اللي خصهم يقبطوا القدام، اما البراني ما عندي ما ندير بهم. البرانيين تيجيو تياكلوا، تيعمروا الشكاكر ديالهم، يعمروا، تتعطيهم الجامعة، الجامعة ما عندها ما دير، تتمولهم، ولكن خصها تتابعهم. اي واحد عطاتو شي فلوس خصها تتابعو وتقول له فين مشات ديك الفلوس، فين مشات هادي. خص الجامعة تصيفط مسؤول للمكلاس تقول لهم هذيك الفلوس اللي عطيتكم شنو درتو بها، فين مشات، فين هادي، فين هادي، فين هادي. اي ورقة الا خرجات خصكم تعطيونا الورقة ديالها فين مشات. هي 4000، حنا نجيوكم من الاخر. 50000 فرنك خرجات فين مشات. اي حاجة عطاتكم الجامعة خصها تتابعكم عليها. هذا راه خصهم القواد اخي رشيد، خصهم القواد. خلينا هذا اللي متفق معك فيها، ولكن خصهم القواد، شي واحد اللي يكون قواد صحيح. خلينا من القواد ولا القواد، هادو راه تيقودوا اللي بغاو. الجامعة اللي خصها تتابعهم، الجامعة خصها تتابعهم كاملين. ومكانسه هما اللي خصهم يقبطوا القديم. وما عمري شفت انا في شي بلاد جوج رؤساء والدين جوج فراقي. بصح. واش الدين حنا خوشيبات ولا الدين واش يا صاحبي؟ الناس ملاهيطه صاحبي، ما عمري شفتها في العالم. واش تيضحكوا على عباد الله هادو ولا شنو؟ كاع الناس وصلات وحنا لا. واش عباد الله تيضحكوا عليهم ولا شنو؟ جوج رؤساء ما كايناش في المغرب، العالم تيضحك على مكانسه. وخني هذاك النهار تساليت هي انا بوحديتي، عندهم فرقه تشعلوا الرئيس وتبارك الله. حنا عندنا مدينة كبيرة. بركان عندهم الليمون، عندهم كذا، هادي شادهم رئيس ومكانسه. ومكانسه حنا تنصدروا الفلاحة المريض. ومكانسه جايين قال لك دايرين جوج رؤساء. واش عندنا حنا الريال وجوفونتيس هنا باش نديروا جوج رؤساء؟ انت تشوف اخاي رشيد، انت تشوف. غادي للهاجي، واش ندخلوا هاد الفرقة ولا ندخلوا هاد الفرقة؟ هادو راه خص يدخل امهم للحبس كاملين. هادو خصهم هادشي، هادو بعدا اللي مشاو خص كون كنت انا تنحكم ندخل امهم للحبس. هاد الرؤساء ندخلهم للحبس، ما عندي ما ندير بهم. بانت الرياضة في مكناس كامل مشات، ال hand لا. اسمع اسمع. السباحة. علاش النادي المكناسي نهار فاش دات البطولة ديال ال hand، علاش قالوا لهم تلعبوا في كازا؟ ماشي شغلهم. ماشي شغلهم. مكانسه داو البطولة في مكناس، تلعب في مكناس. علاش نتوما لعبوا في كازا؟ انا منين جايبين نتوما هاد القانون هادو؟ ولا دابا نتوما تتحكموا في من ما بغيتو. ما بقاتش الرياضة، ولا تي الزبل ديال الرياضة، ما بقاتش الرياضة هادي، ولات زبل. هادي ولات زبل، ما بقاتش الرياضة هادي. واش واحد البلاد تتدي البطولة في البلاد وتجي انت تحكم عليها تقول لعبي في كازا؟ والتخريب ديال البلاد هذا راه ما بقاش هذا. ما عرفناش دابا شكون اللي تيحكم، واش الجامعة ولا شي قوم اخرين ولا ما فهمتش انا هذا الشيء. نتوما ديتوا البطولة، اجيو تلعبوا في كازا، علاش كي درتوا لها؟ مكناس دات ال hand ديال البطولة، ما يمكنلاش تلعب في كازا، تلعب في مكناس، تلعب في البلاد. ولا كازا دات البطولة، نجيبوها حنا من الاخر. الا دات دابا كازا البطولة غتقول لهم اجيو لعبوها في مكناس، حتى هي خصها تلعب في مكناس. واش تضحكوا على راسكم ولا؟ راه كلشي عاق بكم، وراه كلشي ولا هز القلب، كلشي ولا عايق بكم. راكم شتي نتوما بعدا خص يجيو مسؤولين ديال برا هما اللي يسيروا هذه الرياضة، اما نتوما راه ما عندكم لا رياضة ولا حتى شي حاجة. نيشان السي رشيد. دابا ال hand هذيك بعدا كان ال hand ما بقاتش، دات الكؤوس، دات كاس العرش، دات ودات في هذا الجيل هذا اللي حنا ما بغيناش نفرحوا. مكناس ما تيحملوش. مكناس ما عندناش. مكناس ما تيحملوش كاع. نجيك من الاخر، مكناس ما تيحملوا لا القديم لا hand لا حتى شي حاجة. علاش خصهم هما يمولوا؟ كازاوا، ها الجيش، ها طنجاوه، هي الفراقي الكبار. اما مكناس مردوم، مكناس ما تيحملوا حتى شي واحد. مكناس موالين مكناس كون كانوا مكناس ال vrai كون راه وقفوا مكناس. الساعة مكناس فيه البراني، ولا تيعطيوه كاوكاو تياكلوه، ولا تيعطيوه الزريعه تياكلوه، ولا تيعطيوه القصعه تياكلوه، تيعمروا جيابهم مشي بحالهم. اما ولد البلاد ما كاينش. وريني شي مكناسي، شي والي، هي والي ولا عامل في مكناس. شاد مكناس ما كاينش. ما كاينش. وري لي شي واحد شاد شي سلطه في مكناس. لا والو. مكناسي ولد البلاد ما لا، كاينش. ما كاينش. كاين البرانيين. حيت البراني راه ما عمرو يبغي الخير لهاد البلاد. ولاد البلاد هما اللي خصهم، هما اللي عارفين البلاد وعارفين القوانين ديالها، هما اللي مسيرينها، هما اللي كلشي. الجامعه تتعطي ولكن تدير فالطه، خصها تتابعهم. عطيتك هاد الفلوس، تبعت تابع. معاهم. غتجي عند هاد ديال الكوديم: اجي اخويا، عطيناكم هاد الفلوس، فين مشات هاد الفلوس؟ راك اخويا المحاسبه، وانتم عندكم la BLV، عندكم الكلو، عندكم الخمس ديال الفلوس هنا، فين تتمشي هاد الفلوس هنا؟ والله. ولا نتوما تتعمروا الشكاكر ديالكم وتمشيو تبنيو فيلات فيرمات وكذا، والكوديم ما كاين تتشرد ديال امها. تتمشيو للكار تعطيهم الفرماج والكاشير، كل ما تاكلش والعبله ما تلعبش. لا، واش الاخر معمر جيبو غادي يقول لك تلعب؟ ولكن الجامعة اللي دايرة الفالطه. اجي تبعت معاهم، لا غد ليه، اجي هاد الفلوس هي كمل العام، اجي اخويا نتحاسبوا. كلشي يمشي للحبس. هي تبدل المكتب وهي دير كلشي. هي تبدل المكتب وهي دير كلشي وتحيد داكشي كامل، وغتجيب مسؤولين ولاد البلاد وتقول لهم: ها انتم، انا حطيتكم ولكن راه نتابعكم. اي حاجة عطيتها لكم نتابعكم فيها، وانتم تتعطيوهم وتتخليوهم ياكلوا كما بغاو. ما كاين لا مراقبه. لا مراقبه. ما كاين لا هادي. لا بالصفة السيد تيجي تيضرب العام الاول تيصبح داير فيلا على ظهر مكناس. بدينا قداش 11 لاعبين حايرين ما قدوش يخلصوا. ودابا المشكل انا تنشوف انا جوج رؤساء والعالم تيضحك على هذا المغرب، العالم. العالم هذا. شوهوا بينا. الشوهه ديال العالم. واش من رياضة عند هذا المغرب هذه؟ الله. واش عاد بغيتو الكواري ديال برا يجيو يلعبوا معاكم، تيشوفوا هاد الحرفة كي دايره؟ كون ما كانش الجمهور تيبغي علاش؟ يقطعوها علينا. علاش دابا اللاعبين تيجيبوهم من برا؟